هيك كانت بشرتي قبل ما اعالج الحبوب اللي عليها، وهيك صارت بعد. وكمان هاي بشرتي قبل ما اعالج المسام. فبلشت بسكن روتين خاص بالمسام واللي هو من عند سكين 1004. التزمت عليه لحتى حسيت انه المسام صارت اصغر. فخليني افرجيكم السكين روتين الخاص بالمسام. اول شي بالروتين واللي هو هذا الغسول. هذا الغسول بينظف بعمق وبيشيل كل الدهون والشوائب اللي على البشره. انا بستخدم هذا الغسول من 2 ل 3 مرات بالاسبوع، ولما احطه على بشرتي بسوي مساج لمده دقيقه، وخاصه على المناطق اللي فيها مسام واضحه. اوكي، وصلنا لثاني خطوه واللي هي الكلي ماسك. عندنا هذا الماسك كتير حلو، استخدامه كتير سهل لانه هو بيجي ستيك. بحط هذا الماسك من 2 ل 3 مرات بالاسبوع لانه كتير قوي، بنظف البشره بعمق. وهذا الماسك بيستهدف المسام وبيستهدف كمان الرؤوس السوداء. رح اوزعه على كل بشرتي، والحلو فيه انه ما بياخد كتير وقت لحتى ينشف، بده من دقيقه لدقيقتين بس. غسلت الماسك ورجعت لكم. ثالث خطوة بيجي قوامه مثل المي كتير خفيف. وبعد كل العناية اللي سويناها رح نوصل لآخر خطوة واللي هي الجل كريم. بهاي الخطوة نحن بنكون عم نسكر كل العناية اللي سويناها وعم نغلف البشرة مشان الخطوات اللي قبل تاخد مفعولة. المسام صارت أقل وضوح وبشرتي صارت أنعم وأنظف.